يومين انا جيت المدرسة. لا اله الا الله. امي الو، انا جيت المدرسة. شو هالورقة حط لي اياها على الطاولة؟ شو؟ يا عمي شو هالورقة؟ روح جيب اغراض من الدكان بدون ما تزعجني. يا الله، انا هيك بدي اقضي عمري. بروح واجي على الدكان وهي نايمة. عمري لله، خليني اروح جيب اغراض واجي بلش ادرس، زمان ما في حدا بالبيت، هيك باخذ راحتي بدرس لي كم كلمة. يلا. اهلين حبيبتي، اهلين، كيفك؟ شو اخبارك؟ طمنيني عنك. يوم ابنك باليوم الاول من العام الدراسي. ايه والله والله بجنن بجنن. ليكو اجا، ليكو جبت لي الاغراض، حطهم على المجلعة وبدل ما كسر البيضات. ايه اجا اجا يقبر قلبي. ايه والله لك لا لا، شوية مشاكل عائلية، انا ما بعيط على اولادي بالعادة يعني. ايه حطهم عندك على المجلع. ايه يقبر قلبي والله العظيم، هو وفراس ابنك. ايه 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 والله. يي عن جد عم تحكي؟ بدك تعملي محشي؟ والله انا كان الي يومين بس ذكرتيني الطبخة بدي اعملها، بدها شوية كوسة يعني وهيك وهيك امور. روح على الدكان جيب كيلو كوسة. امي اشوف فيه هلا بروح. ليش عم تعيطي بتليفونك عب صوت الحارة؟ هلا بروح. ها بطلنا ندرس، بطلت بدي ادرس. ها خلص ما من أول يوم خلص اعمل إيه؟ لسه بتعرفوا بس انت عم ترجع البيت تتعتلي بس. ايه حبيبتي، ولا شيء ولا شيء والله ولا شيء. لا بس هيك يعني بعد جيب لي كوسة، جيب الكوسايات ما يكونوا مضروبات. ها؟ ايه ايه يلا هلا شوي بيجي. قلت لك الكوسة خير، بس ليكي انا بدي اقعد ادرس. ها يعني عندي كوم الله دروس، ما بتقعدي تلكيني روح جيب روح جيب. هلا راح احط لك اياها بالمطبخ وتبالكيني وخلص وطي صوتك، بدي اعرف اكتب. قوم لي على الدكان جيب لي ملح، وروح على المزرعة وجيب لبن وطعم فرن، جيب خبز وخذ زبالة معك كبة كمان. يلا معك. عمل لي فيها هلا بتصير شاطر. هلا بس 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 بدي خراب بس بس. قوم.